طريقة تحميل أفضل برنامج مجاني لتعديل الصوت على الكمبيوتر. ننتقل إلى جوجل ونبحث عن أوداسيتي بهذا الشكل. نحدد الخيار الأول ونقوم بتحميل البرنامج من داونلود أوداسيتي من هنا. بعد تحميل البرنامج تضغط عليه ضغطتين، تختار مكان تثبيت البرنامج وتقوم بالضغط على انستال. أدوات البرنامج كالتالي: الأيقونة الأولى خاصة بتسجيل الصوت، هذه الأيقونة خاصة بالإيقاف المؤقت أثناء التسجيل مثل هذا الأمر، والأيقونة الثانية خاصة بالإيقاف المؤقت عند سماع الصوت، وهذه الأيقونة يمكنك من خلالها أن تقوم بعمل ستوب للتسجيل الذي تقوم به الآن، وهذه الأيقونات خاصة بالذهاب إلى الأمام والرجوع إلى الخلف. هناك شرح كامل في قناتي على اليوتيوب للبرنامج، لا تنسى اللايك. شكرا لك.